يا نهار اسود يا نهار اسود، بتعملي ايه؟ طبعا حضراتكم دي الطريقة الجديدة للولادة الجديدة. طبعا احنا عارفين الولادة يا اما بتطلع بالونة يا اما كورة، انت وحظك. طبعا الحاج واقف منبهر وعايز يشوف البنت دي، مش عارف بقى دي مراته ولا مين دي ولا بنته. المهم البنت الصغيرة ماسكة المقص وبتقص طبعا الفالنة بتاعت الفنانة اللي نايمة بقالها 50-60 سنة وكلهم فاقدين الحواس. طبعا كلنا عارفين الكلام ده. المهم ماسكة المقص وبتقطع التيشيرت ده ولا القميص، وتتفاجئ بقى ان اللي طلع للاسف كوره، وهم كان نفسهم في بالونه. معلش بقى يا حاج، المره الجايه هتعمل لك في بالونه. يا نهار اسود، لسه ما حسيتش تعليمي ده. طبعا الحاج واقف عمال يقول لك يا رب بالونه يا رب بالونه. والحمد لله بعد صعوبه كبيره. طبعا العمليه كانت صعبه، العمليه كانت قيصري يا جماعه، مقص وعماله البنوته عماله تقطع بالمقص والتانيه مش موجوده. والحمد لله الحمد لله ولدت في بالونه وجابت لنا بالونه خضراء، وتتربى في عزكم يا عم الحاج، وما تقلقش بكره تجيب بلالين كتير يعني. يا نهار اسود يا نهار اسود، ايه اللي قطع التيشيرت كده؟ مش قلت لكم الفنانه طبعا فاقده جميع الحواس، مش حاسه ايه اللي بيحصل. طبعا قامت من النوم ما لقيتش طبعا البالونه اللي كانت عامل فيها. البت كانت حاطه لها تقريبا مخدر ينيمها 50 سنه، وطبعا المخدر طلع مضروب واحنا طلعنا ما بنشوفش طبعا. كويس انك جيت يا شادي، تعالى الحق النايبه السوداء. خير يابا، النايبه المسيحه. تعالى شوف يا شادي النيله اللي انت فيها، النيله اللي انت فيها. مراتك طلعت حامل في بالونه والحاجه كان عايزه تعمل في كوره. معلش يا حاج، معلش يا شادي، معلش تعوض المره الجايه ان شاء الله. المره الجايه تعمل في كوره. المره دي حملت في بالونه ولدت بالونه، المره الجايه تولد لك كوره. الهلهل اللي احنا فيه. استهدى بالله يابا، في ايه؟ استهدى ايه؟ مراتك استحملتنا كلنا واستحملتك انت. استحملتنا؟ يعني مراتك مش حامل يابا، دي بطنها قد كده تقول لي مش حامل؟ عارف حامل في ايه؟ في نفيخه بالونه. لا مؤاخذه يا حاج، بس ممكن اقول حاجه صغيره؟ يا شادي مراتك حامل في بالونه خضراء. الحاج نسي يقول لك كده، بيقول لك نفيخه. نفيخه ايه يا حاج؟ دي بالونه خضراء. قول له اللون حتى يمكن قلبه يحن شويه. بتاعت العيال بتاعت العيد. يا حاج انت متقل العيار ولا ايه؟ عيار؟ احترم نفسك يا كلب. طبعا شادي بيقول لابوه انت شكلك متقل في العيار. قال له عيار ايه يا كلب؟ ما تخش يا شادي انت